Bonjour, dans cette séance, je vous explique les dénombrements. On a vu la dernière séance le nombre de permutations. Quand la séance est faite, pris le nombre de permutations. Bon, le nombre de permutations. باش نعمل لكم جيست ملاحظة صغيرة باش تذكروا الخدمة تاعنا اللي فاتت. Exemple هنا كيقول لي détermine le nombre d'anagrammes du mot soir. مو soir هيك. قداه فيها من حرف 1 2 3 4 كلهم مختلفين ما فما حتى حرف يتعاود دونك 4 فاكتوريال النومبر دي بيرميتاسيون 4 فاكتوريال هو 4 فوا 3 فوا 2 إيتيغال 24 خاطر نعرفو انو ان فاكتوريال هي ان فوا ان موان 1 ديما نقص فوا ان موان 2 إتسيتيرا. نرجع لهنا l'exercice نتاعي قلتلكم détermine le nombre d'anagrammes du mot mathématique. Mathématiques, bon, قداش فيها من lettres 1 2 3 4 5 6 comporte 13 lettres. B. شوفوا الرمارك هذه ركزوا معايا. Le nombre d'anagrammes du mot de n éléments comportant 4 groupes lettres se répétant P1, P2 jusqu'à Pk fois et 1 factoriel sur P1 factoriel fois P2 factoriel fois etc. Pk factoriel. باهي ركزوا معايا هنا. Nombre d'anagrammes du mot mathématique اللي فيه 13 lettres. Comporte 13 lettres. قداه من groupe فيه. Remarquons ici que le mot mathématique, dans le mot mathématique figure 4 groupes. Un groupe de 2 lettres M, un groupe de 2 lettres A et un groupe de 2 lettres T et un groupe de 2 lettres E. في عندنا زوز E يتعاودوا مرتين 2 lettres T وعندنا A مرتين 2 lettres A 2 lettres M. هاي 4 groupes. احنا عندنا هوني 4 groupes. 4 groupes lettres se répétant هما 4 الأ تعاود مرتين الأ مرتين والتي مرتين والأ مرتين. تو باش نطبقو القاعدة هاذي. الآن هي نومبر دو لتر التوتال نتاع الكلمة تاعنا هي ماتيماتيك اللي هي 13. دونك 13 فاكتوريال سور P1 فاكتوريال 2 فاكتوريال اللي هي النومبر دو لتر A فوا النومبر دو لتر M فوا النومبر دو لتر E فوا النومبر دو لتر T. بعد تحسب تبدا عنده كالكولاتريس يحسب فما كالكولاتريس كاج ننصحكم تشروها تسهل عليكم الخدمة. باهي نتعداو تو البارتي الثانية لارونجمون. باهي البارتي الثانية اسمها شنو؟ اسمها لارونجمون. كنقولو arrangement tirage successif. Autrement dit, فما indication d'ordre. تقولك on tire successivement 4 boules. فما tirage avec remise وفما tirage sans remise. هاني باش نفسرهم تبعوني توك تفهم شنو معناتها tirage avec remise و tirage sans remise. Arrangement, tout d'abord, je vous explique ou bien je vous donne la définition par l'arrangement. En général, un arrangement de P éléments d'un ensemble E, l'ensemble E contenant N éléments. N l'ensemble E أكبر من P. Un arrangement de P éléments d'un ensemble E contenant N éléments et tout P pli formé de P éléments de E 2 à 2 distincts. Voilà, allez. نجيو للصحيح. لو نومبر دي تو لي زارونجمون نومبر دارونجمون تاعنا نومبر نتفاهم بي ار باش نطلق نومبر دارونجمون هو نرمزو هكا ا الكبيرة الان ديما الكبيرة اللوطة ان أكبر من ديما خاطر قلت أن arrangement de éléments d'un ensemble E contenant n éléments n أكبر من ANP أحفظوها القاعدة هذه n فاكتوريال. بون هوني سور n موان p فاكتوريال. باهي باش نعملكم اكزامبل. هذه n اكزامبل A هوني 5 هوني 3. Bon, c'est 5 factoriel divisé par 5 moins 3 factoriel égale 5. Bon, خليه 5 moins 3 قد 2
شوف 5 وديما نقص واحد في الفاكتوريال ديما 5 موان 1 4 موان 1 3 موان 1 2 وصلت لهادي لحظة وصلت لهنا نحبس الفاكتوريال تكون نحي ديجا باش تبقى لي 5 فوا 4 فوا 3 ونحسبها فهمتوني معناتها ديما نعمل سامبليفيكاسيون حتى تجيك هكا صار تجيك كبيرة 6 مثال هوني 20 20 فاكتوريال فوق 20 فاكتوريال هاي 20 إلا 6 14 معناتها نحط 14 فاكتوريال هادي باش نكتبها هكا 20 في 19 حتى كش نوصل ل 14 نوصل ل 14 فاكتوريال تك فسخ جست رومارك ولا بالكالكوليتر بلا ملاحظة 0 فاكتوريال هو رومارك أخرى امبورطون زادا روماركون كو معليش كتبتلك من حل تو بون روماركون كتبتها هاكا باش نجيبها ريتو ان هي ان فاكتوريال et n déjà n factoriel sur n moins n 0 0 factoriel à maths égale n factoriel اللي هو nombre de permutations اللي هو nombre de permutations possible باهي بون نرجع قلت لكم نخدمو بالرانجمون كي تجينا حاجة فيها انديكاسيون دوردر مثل تيراج سكسيسيف دو دو بول روج بارمي 5 بول ولا 6 بول ولا فما تيراج افيك سكسيسيف افيك ريميز وفما سون ريميز باهي باش نعمل لكم اكزامبل عندي جيست باش تفهمو بيه نوسيون باهي لحظة معايا bon on considère une urne باش ناخدو urne فيها 4 بول روج فيها مثال 6 بول فير بون نصغرو شوية في الموضوع باش نربحو الوقت جيست 3 boules rouges et 2 boules vertes. 2 boules vertes. باهي on tire successivement ما نعرفش نقولكم on tire successivement on tire successivement etc successivement sans remise sans remise باش نقول on tire successivement sans remise par exemple 2 boules de livre détermine le nombre de tirages possibles أول حاجة nombre de tirages possibles باهي شنيا هو nombre de tirages possibles احنا قداش جبدنا زوز هكا ولا هاي 2 وهما قداه من بول 1 2 2 و3 5 5 هاي 5 ها هو النومبر دي تيراج بوسيبل يقول لي سون ريميز يا جماعة باهي كان قال لي افيك ريميز افيك ريميز تولي 5 بيسونس دو عبارة جبدنا 5 وزاد جبدنا واحد أخرى 5 هذي بالفهم عبارة 5 فوا 5 باهي فهمتوني ولا باهي نتعداو تولي ليكزارسيس تاعنا الآخر باش نخدمو فيه كل شيء ليكزارسيس ديجا هاكا باش نوريوكم فما انديكاسيون دوردر بالله باش نعملوها على ذاك نزرب دوردر كي يبدا تيراج سكسيسيف فما اوردر لازم نحترموه هاكا ليكزارسيس نتاعنا كبر فيه نتعداو تو اقراو لي نونسي من ديك الكولور
وبالله ما تفهموش حاجة اعملوا كومنتير يا جماعة، شجعونا معناتها باش نكملوا معاكم وكذا، وتلقيو صحابكم في الباج، خلي نحس اللي فما ناس انتريسيت وكا بإذن الله نكمل لكم الكومبلكس، وما نعرفش أي حاجة تقراو جاي تكتبوا، خاطر كل قسم وكيفاه، فما اللي بداو فما شكون بداو في الكومبلكس وكملوه وعملوا كل شيء حد نمبر وما كملوه. باهي نقرا لكم. ان sac contient 26 jetons reprenant les 26 lettres de l'alphabet. Dans l'alphabet فيها 26 lettres consonnes و voyelles، عندنا 6 voyelles والباقية باش يبقوا 20 كونسون. باهي اشني قالناها اون تير سيمultanément. باهي سامحوني، سيمultanément ما قريتكمش الكومبينيزون، دونك ما نسالش باش نعمل لكم نهضر على الكومبينيزون. كومبينيزون ركزوا معايا، مثال ما فيها شيء. كومبينيزون كيقول لي كومبينيزون كيقول لي سيمultanément معناتها au hasard، كيقول لي اون تير سيمultanément ما فيها شيء، سيمultanément تيراج سيمultané ولا au hasard. نخدمو بالكومبينيزون، هوني نفضلو الزوج نخدمو بالكومبينيزون. باهي مثال سي ان بي. الآن بطبيعة العادة on appelle combinaison de P éléments d'un ensemble E contenant un élément, toute partie à P éléments de E, le nombre de toutes les combinaisons possibles sans باش نكتب le nombre وجني سي اللي قريتهم تجلسوا معاهم برشا، هذه القاعدة امبورتون. سي ان بي و ان فاكتوريال هوني بي فاكتوريال فوا ان موان بي فاكتوريال. لا باش نكتبهم بالكولور مغايرة هما نكتبوهم ونحفظوهم. لي زاستيس. سي ان هي بون تبدأ هي بيد الفوق اللوت، هذه ان وهذه ان. تبدأ هوني وهني ان، نحطو ان سي ان موان نحطو ان زد. باهي نتعداو. Un sac contient 26 jetons. نبدا نكتب هنا solution. نكملو معايا تبدو. باهي un sac contient 26 jetons. 26 jetons. باهي 26 jetons. هاكا 26 مقسمين فيها 20 consonnes 6 voyelles. Alphabet. On tire simultanément 5 jetons des sacs. قال لي simultanément 5 jetons des sacs. كان قال لي le nombre de choix possible هنا c'est le nombre de choix possible. كان هو ما سألنيش، قال لي détermine le nombre de tirages continent de exactement de كان قال لي donne le cas au nombre de tirages possible نسمي نقصد بها nombre de tirages possible ولا nombre de choix possible. nombre de tirages possible. هو جبت 5 هاكا ولا جبت 5 هاي 5 ما قداه 26. هذا النومبر دو تيراج بوسيبل سميناه باهي. السؤال الأول قال لي اكزاكتومون دو فويال ديتيرمين نومبر دو تيراج. هو راه جبت 5، أنا قلت لكم جبت 5 هما 20 كونسون 6 فويال. باهي حاجته باكزاكتومون دو فويال. الفويال مو 6 حاجته باكزاكتومون 2. شوف أنا باش نحط فيه 2 تبعو باش تفهمو هما قداه الفويال 6 هاي 6 كومبينيزون هاكا ولا هاي سي. وهو
النومبر توتال لو جبت 5 هيك 5 جيتون. دونك مادام جبت 2 من الفويال يلزم نكمل 3 ماكل 20. هاك 3 من 20. هوني عملية ضرب تحسب بالكالكيلاتريس هادي ساهلة. باهي نتعداو لبعضو. بالله شنو قالنا او موان اون فويال. هنا باش نعطيكم استيس اون جينيرال. هاي باش نكتبها وين باش نكتبها تحت. ا بار l'événement contraire de A. A bar هو l'événement contraire de A. l'événement contraire عكسه. بون الكاردينال مثل نتبع بالإكزرسيس. بون كاردينال دو A bar هو كاردينال دو E معناتها النومبر دو تيراج بوسيبل. الكاردينال دو E موان الكاردينال دو A. كيف دو ميم الكاردينال دو A هو سي لو كاردينال دو E مع الكاردينال دو A بار. احنا هنا قال لي او موان على القليلة إن فويال. شنو عكسها او موان إن فويال؟ أوكون فويال. ما ثما حتى فويال معناتها الكل باش يجبدهم. باش نعمل ايفينمون كونتري معناتها مانيش باش نجبد من هذوك باش نجبد من 20 هذوك. دونك هو موجود 5. دونك نوت طون بالطبيعة نقولو نوت طون هذيك بي تي بي نوت طون بي بار ليفينمون كونترير تاع البي. بي بار هي ليفينمون كونترير. البي هي او موان اون فويال. بي بار هي عكس معناتها أوكون فويال معناتها الكل باش نجبدهم من الآخرين. دونك 5 parmi معناتها باش نجبدهم الكل. سي 5 parmi 20 معناتها باهي باش نلقى النومبر دي تيراج continuant au moins une voyelle اللي هو B. نعمل النومبر دي شوا بوسيبل اللي هو تاع دو الجو تاع الأول سي 5 26 إلا موان هذاك سي 5 20. باهي بعد تعملو الحساب وحدكم كان عندكم كالكيلاتريس. هذه الكستيون دو قالي اون تير سكسيسيفمون. هذا الحاج نبي كنا نقراو فيه افيك ريميز. ريتونر افيك ريميز. باهي لحظة تعدو صفحة جديدة. سامحوني بالله. باش نكتب اوبزرفر هنا بارما حفظت الكتيبة دونك باش نرجعها لبلاصتها. ميسالش تبعوني. قال لي تير سكسيفمون 4 جيتون افيك ريميز. 4 جيتون افيك ريميز. فما لهنا سكسيفمون افيك ريميز ما باش نعمل ارونجمون. لا اله الا الله محمد رسول الله. بون شنو قال المرة الأولى؟ قال اكزاكتومون دو فويال. on tire successivement 5 jetons avec remise. Un tel tirage se modélise par une simplice là. Le nombre de tels tirages est par propriété 26 puissance 5.
nombre de choix possible هنا هو 26 puissance 5. لا on choisit les voyelles. الفويال هما الفويال قداه ماهم 6 دو فويال معناتها 6 خاطر احنا حاجته اكزاكتومون دو فويال معناتها 6 قوت 2 قداش احنا جبنا 5 دونك الاخرى 20 قوت 3. فهمتوني ولا فهمتوني؟ 6 قوت 2 في 20 قوت 3. و ردوا بالكم هنا حاجة باش نقولها لكم اللي هي لانديكاسيون دوردر. الأوردر ماذا بينا ما نغلطوش فيه اللي هو سي دو بارمي 5 نقولكم عليه. On tient successivement 5 jetons avec remise, 5 jetons, le nombre de 5 contient exactement 2 voyelles. 2 voyelles, ركزوا بحاجته ب 2 voyelles. هاي 2. لا محمد رسول الله. حاجته ب هذا في التيراج سكسيف. لا خلينا نبدل الستيل. Bon, 2 voyelles, هاي 2. Bon, 6 قوت 2 بقاو 3 خاطر هو جبت 5 هاهم 3 من شكون؟ من 20 اللي بقاو. فالوردر نتاعنا هو سي 2 بارمي 5. وجيست بعد كالكول ردوا بالكم تنساو الأوردر يا جماعة. عليه خاطر تنفسرها لكم علاش حطيت بون هادي علاش حطيتها سي 2 بارمي 5 خاطر هو مريض باش نجبد زوز فوايال دونك هو جبد 5 مازالو هاذوما. هاكا ولا باهي. الأوردر شنو نقصد بيه الأوردر؟ تنجم تجي سي الأولى لهنا تنجم تجي سي في في سي معناتها برشا باش نزيد نبدل السي مرة أخرى نبدل الفي. انتو كيش تقمروه قداش عندي من في لهنا؟ عندي زوز في وعندي 3 سي كونسون نقصد سي نقصد بها كونسون الفي فويال باهي. نجي لهنا نعمل سي 2 مثال 2 بارمي التوتال اللي 1 2 3 4 5. نجم في بقعة سي 2 بارمي 5 نحط نتاع الكونسون اللي هو قداه 1 2 3. نجم نضرب هي بيدا سي 2 بارمي 5 هي بيدا سي 3 هي سي 3 بارمي 5. سامحوني ابقاو معايا. نجم هون نحط 3 وهوني 5 كيف هادي نتاع الأوردر. في الارانجمون ردوا بالكم الأوردر متنساوهوش. بون الفويال هما 6 وهما زوز 6 في 6 فهمتوني 6 قوت 2. والكونسونان هما 20 فهمتو 20 3 20 في 20 في 20 20 قوت 3. مازال الأوردر فهمتوني ولا الأوردر هما 3 وهذوما مثل نجم نقول فوا سي 3 5 والا سي 2 5 كيف. ديجا فما قاعدة تقول انو سي ان بي est égal اكتبوها هذي مهمة على الآخر سي ان بي est égal سي ان موان بي هكا ولا هذي قاعدة لو مي كي نقول أنا سي 5 2 هي فيدا سي 5 موان 2 5 موان 2 اللي هي 3. فهمت علاش حطيت سي 3 5 اللي كيف هذا نتاع الأوردر. فسرلكم حاجته بدو فوايال هايك 2 حطيت الست اللي هما 6 كعبات 6 في 6 وحاجته بالطبيعة 2 فوايال قداه مازال لازم نجبد 3 من الآخرين من الكونسون اللي هما 20 هايك 3 هنا 20 قول 3. والأوردر كيش عرفتو سي 2 5 كيما قلتلك هو باش يجبد 5 زوز فوايال و3 الآخرين. سي 2 بارمي نومبر نتاعهم الكل اللي هو 5 ولا سي 3 بارمي 5 مافيه حتى شي. باهي باش تعد او موان اون فويال ميم ريزونمون تاع بكري اللي هو نومبر لي تيراج بوسيبل او موان اون فويال نومبر دي تيراج بوسيبل هنا قلنا هو 26 هو جبت 5
ركزوا معايا. تيراج سيكسيفمون افيك ريميز و اون تير 5 بول، معناتها اون تير 5 بول هاك 5 وهم 26. هذا النومبر دي تيراج بوسيبل. باهي هو حاجته بأو موان اون فويال باش نعمل ليفينمون كونترير، معناتها 26 بيسونس 5 موان ليفينمون كونترير، معناتها ما نجبر تحطو فويال باش نجبدهم الكل الخمسة باش نجبدهم من 20. 20 قوة 5. فهمتوني ولا؟ باهي وهكا نلقاو نتاع أو موان اون فويال، أو موان اون فويال. بون بالله جيست ملاحظة. أنا ديجا صلحتهولكم بريسك كل. بالنسبة لكي 3 يقولي on tire successivement 5 jetons sans remise، نولي نخدم بالA معناتها au lieu de C معناتها الكومبيزون نخدم بالA. تولي A مثل الكيستيون الأول exactement 2 voyelles، exactement 2. تبعو ستلو باش نكتب exactement 2 باش نكتب هنا exactement 2 voyelles معناتها exactement 2 voyelles هما 2 من 6. هنا نبدو بكم sans remise دونك نحط الA. هو جبت 5 دونك نزيدو 3 من 20. وما ننساش الأوردر اللي هو سي 2 parmi 5. باهي إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اللي مفهمش حاجة يحط كومنتير وانفيتيو صحابكم للشانل متاعنا. انتوما جماعة الوزير إن شاء الله باش نحاول نقف معاكم سنة باش نكملو إن شاء الله الكومبلكس. وقولولي شنيا تقراو خاطر كل بركا الجمهورية كاملة كل تلامذة وين وصلوا باش أنا نعرف اللي نعرف كي فما مثل كونتيتي كبيرة يقراو في الدينومبرومون نكملو على الدينومبرومون. كي نعرف فما كونتيتي كبيرة مركزين على الكومبلكس نعمل كومبلكس. وتحركوا انتوما عملوا ديكو معناتها باش نعرف أنا شنيا البارتي اللي مركزين على هاكا وتحبوا تفهموها. هاي تصبحوا على خير. متنساوش تعملوا أبوني للشانل تاعنا.